السلام عليكم. الله يا خوتي، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. طحت في واحد الموقف يا خوتي، اقسم بالله العلي العظيم غير في حياتي ما ملي زدت ما ابك نقدت روح، نقدت روح، والله نقدت روح. ما مش بنت لي باللي مش ويا روح، صح روح، اقسم بالله روح. يا خوتي نحكي لكم قصتي برك صارت لي اليوم، والله العلي العظيم، وراك تشوفوها، والله الدموع عم يطيحوا، والله واحد المشهد ما نحكي لكمش. في مشهد يفيض بالمشاعر، أظهر شاب جزائري إنسانية نادرة حين أنقذ جروا علق تحت الأرض في عمق يتجاوز ال7 أمتار. بدأت الحكاية عندما أخبره شاب سنغالي عن صوت يخرج من أعماق الأرض، ورغم محاولته المتكررة على مدار 3 أيام لم يتمكن من العثور على مصدر الصوت، حتى سمعه مرة أخرى كنداء استغاثة. حفر الشاب مرارا حتى تمكن من إخراج الجرو، وعندما أنقذه انهمرت دموعه وكأنه أنقذ عزيزا من عائلته. لم يكن هذا الإنقاذ مجرد فعل، بل تجسيدا لقيم الرحمة والتعاطف. سبحان الله الذي يهيئ الأسباب لنصرة الضعفاء. فهي دعوة للأمل والاطمئنان، تذكرنا بأن الرحمة والأخلاق الرفيعة لا تزال نابضة في قلوب البشر. كاين واحد l'ami يخدم معايا في ال chantier من جماعة السينيغال mais ديما يجي ليا، عندها واحد 3 jours ديما يجي ليا يقول لي زاكي، يقول لي انني كنسمع في العياط تحت التراب. قلت له كيف تسمع العياط؟ قال لي نسمع في النبيح تحت التراب. قلت له اه. قال لي والله وين خدمت البارح؟ قلت له انا سيت راش نسمعو. قال نسمع، ما سمعت والو. باقي ن insister، حاط ودني، ما كان والو. قال لي chien. قلت له محال. باقي نصفر بس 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 بس، ما كان والو. بعد قلت له محال. قال لي والله، بقى يحلف، ما امنتوش. الغدوه زاد جا ليا، قال لي يا زكي، قال لي viens ici، قال لي رواح، قال لي وكاين chien لا تحت التراب قريب واحد 7 مترات ولا 6. قلت له يا راجل نعل الشيطان، ما كانش. قلت له ها نسمع، ما سمعت والو. قلت له سير، مات il est mort. قال لي بنردمو البلاصه هذيك. قال لي يا زاك اليوم يا خوتي، اليوم باش نختصر لكم الحكايه، حبيتكم تعيشوها معايا. اليوم يا خوتي جيت طالع نتغدى، قال لي زكي viens ici، viens ici، viens ici. قال لي écoute، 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 سمعت النبيح à peu près كي تحط ودنك في الارض تسمع à peu près. سمعت، هزيت ال rétro، جماعة راهو يتغدى وانا ما رحتش نتغدى يا خوتي. علاه قلت لكم حسوا بيه، حسوا بالموقف هذا اللي راني فيه. قلت لك عينيا كي نهضر عليها عينيا راهم يغرغروا، والله ما حبيتش نروح نتغدى يا خوتي. وجيت حطيت ال rétro، واي ال rétro وين البلاصه، هاي حطيت، بديت نحفر. دوك نعت لكم البلاصه. بديت نحفر، بديت نحفر نحفر وندعي في ربي، ندعي في ربي، ندعي في ربي، يا ربي يصلح لي، يا ربي يصلح لي. وصلت للحاجة، النتيجة اللي هي تفرجوا معايا، عيشوا اللحظة هذه. عيشوا اللحظة معايا. راهو حي، راهو حي يرزق. وهاي الماكلة تاعو، جبتو الحليب وراني حاطو في صدري وما عميش نطلع نتغدى. شعلتو قدر نار واني حطيتو لهنا قدامي. دركا نزيد نوصلكم للحفرة برك، دركا نوصلكم للحفرة، يا ربي نوصلكم للحفرة اللي جبتو منها يا خوتي، ونوصلكم عند السيد اللي ها هو عندي، هو هنا. هاتو ها يا ملك، لا إله إلا أنت سبحانك ربي إني كنت من الظالمين استغفرك وأتوب إليك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله غير كلي زدت اليوم، والله يا خوتي غير كلي زدت اليوم. اليوم هاو هنا كلي زدت. شوفوا يا خوتي، والله شوف هذه الماشينة كي عيطوا لي، هاي هاي هاو القوديني قال نحفر به، وهاي البلاصة يا خوتي، هاي البلاصة، هاو التراب اللي خرجتو منه، وهاي البلاصة، هاي البلاصة، وهاو والله كان في القعرة هذيك، ها كان داخل في القعرة هذيك. Mon ami, viens ici, viens ici, viens ici, viens ici mon ami. ويعني كتر خيرو، الشكر الجزيل. C'est un bel frère, pas mon ami. هذا هو الانسان اللي عيطت لي عليه، الله يبارك، الله يبارك. هذا هو الانسان اللي هضر لي عليه، والحمد لله كيما كان الحال. Trop احكي لهم mon ami, parlez, parlez les Trois amis. jours, ça fait 3 jours, toujours pleurer, pleurer, mais aujourd'hui, enlever, non mourir. الحمد لله. Ouais. والله الحمد لله. وهاو le chien، سبحان الله العلي العظيم. الله اكبر. Kale Rodona, vraiment, merci أكبر. beaucoup. Non, pas merci, merci beaucoup toi. والله merci beaucoup toi. لا اله الا Comment tu as الله fait enlever محمد ça؟ رسول الله. Les jours là, moi j'ai parti parler toi, c'est ça. Voilà. والله الحمد لله، والله الحمد لله. Il a mangé. اه mangé، والله الحمد لله. C'est maintenant, on va هو dormir bien, مساكن. voilà. والله مساكن ها. Deux jours. الحمد لله، سموه مساكن، والله يكثر خيرهم، والله يبارك. من يلقاوني يقولوا لي mon ami, viens ici, le chien, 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 3 jours. والله mon ami, merci beaucoup. والله c'est toi, merci, tout والله. Tout merci beaucoup، والله tout merci beaucoup. ربي يحفظك mon ami. Ouais. هاي الحمد لله. Merci, إن شاء الله. الحمد لله، de rien، ربي يحفظك. هذه هي القصة تاعي، حبيتكم تعيشوها معايا. والله يا خوتي غير تقول زدت من جديد. يا الماشينه ما قدرتش نحركها، ها مخليها في بلاصتها، ها التراب اللي خرجتو، ها الحمد لله، والله الحمد لله، والله الف حمد. ها l'essentiel راه معايا، هاو بردان شويه، راني شعلتو قدر نار ليه، راني زاهي انا وياه فرحان. بارك الله فيكم وسامحوني، والله سامحوني، عطيتكم وش. لا اله الا الله محمد رسول الله، قدرة الرب العالمين. الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا ولا اله الا الله والله اكبر. السلام عليكم.